الاسم ديالي يوسف عني. اصلي من المغرب، ترعرعت تزاديت في مزداد في تطوان وترعرعت في فاس، وهنا في بلجيكا مدة 7 سنوات، وكنشتغل كمستشار في الأنظمة المعلوماتية والأسواق المالية. زاديت في مدينة تطوان من مواليد سنة 89. ما عنديش بعض الذكريات الصغر ديالي مالوزمون، حيت كانت عندي 3 سنوات هاجرنا لقنيطرة لمدة 2 قبل ما نهاجروا لفاس، وترعرعت في مدينة فاس. النشأة ديالي كاع الطفولة ديالي كلها في فاس، واخا الوالدين من جوج مدن اخرى ما عندهم لا من ناحية ديال فاس. فاس كانوا كيعيطوا ليا البيضاوي، والدار البيضاء كيعيطوا ليا الفاسي. هادشي كاين. منين كانت عندي سن 14 سنة جات الظروف العائلية، كان لازم نهاجر للديار الإيطالية قبل ما نجي لهنا لبلجيكا. واحد شوية، بالأخص الشهرين 2 أو 3 الأولى كانت واحد شوية، بالأخص مشيت يلا خليت المغرب، كتمشي من جو سخون كتمشي ديريكت وكتلقى الشتا والبرد، واخا كان فصل الربيع. الحمد لله، لأن اللغة الفرنسية اللي درسونا في الابتدائي كان عامل سهل باش نتعلم بسرعة اللغة الإيطالية، وتأقلم بعد الشهور الأولى كلشي كان على ما يرام. هادشي كاين. تما عتمدت الدراسة ديالي حتى ومن بعد بديت كنشتغل في إيطاليا قبل ما نجي لبلجيكا. مستوى الدراسة في إيطاليا كنت كندرس باش نولي مهندس مساحي طوبوغرافي، يعني ما عندها لا علاقة بالأنظمة المعلوماتية لا والو. كانت فقط هواية. كاع الوقت ديالي دغيغ على الميكرو، ما كندير والو من نهار ملي كندخل من الدار. وملي كان عندي سن 18 سنة كان لازم يعني تخدم باش ما نطلبوش المساعدة من الوالدين، ولا بالأخص من الأم ديالي ولا الأب ديالي. وديك الساعة كان جات فرصة في المعلوميات، وبقيت اشتغلت أول المهنة ديالي، ومن تما بديت كنشتغل بالنهار وكنقرا مدرسة بالليل يعني. كيفاش جا الانتقال لبلجيكا؟ عندي 2 الإخوان كانوا جاو هنا سكنوا قبل مني، وكل عام كان لازم تشوف ملي كيكون عندك العطلة الصيفية ولا العطل ديالك، كان لازم اما تحاول تمشي تشوف الوالدين، او تشوف خوتك اللي ماشي بعاد عليك، او لا تمشي شي بلاصه وحده اخرى فين ما بغيتي دير اللي عندك ميتا. كنت كنجي شحال من مره لمده 2 ديما كنت كنجي هنايا اون فوا باغ موا، مره في الشهر او شهرين ديما كنت كنجي. واحد الوقيته جيت لهنايا، شفت واحد اون اوبورتونيتي عند واحد الشركه اون طونك كونسلتون بالوزاره الدفاع هنايا، وبقيت قلت علاش لا، باتيت سي سا لو ديكليك، نكتشف جو اخر، ثقافه اخرى، ناس اخرين، وقلت بسم الله توكلوا على الله. هادشي اللي درت. رجل بيزموا شاب عصامي كما كنقول. تعلمت راسي لان كانت هوايه، وكنت كنشتغل اكوتي ملي كنت كنقرا ملي كنت صغير، ومن 18 عام بديت كنشتغل. عندي فرصه بان اليوم في المعلوميات ما كنحتاجوش، كاين طلب بزاف على التقنيين في المعلوميات، ما كنحتاجوش بالضروره انك تكون متخصص او مهندس في المعلوميات باش تبدا تشتغل. بالحكم انا كنت كندرس تقريبا نفس قريب الهندسه بيزما قريبه للمعلوميات، وكانت عندي هوايه وكنت كنشتغل مده سنوات وسنوات. سيتي فاسيل يعني نلقى خدمه ونبدل فاسيل. ملي جيت لهنا لبلجيكا بديت كنقرا عاوتاني بالليل، يعني واخا كنعرف تقريبا كنعرف كلشي، يعني ما كنحتاج والو في المعلومات. بديت كنقرا في الجامعه بالليل باش يكون عندي هذاك الباركور اكاديميك في لا ديسيبلين اللي تنشتغل فيها. وهذا الشيء اللي درت. وانا واخد دبلوم في الجامعه في الاعلاميات.
اول عمل كان عندي كنت مستشار يعني اكسترن عند وينكور نيكسدورف على ليبوك 2007. كنا كيفاش لي تيرم بالتالي ما كنلقاهمش، كان انستاليو لي سيستيم ديكسبلوطاسيون في لي زوتومات لي غيشي اوتوماتيك بانكير. سيتي فاسيل، ما كانش كتشجعش. انا ديجا عن بي سي باغ اكزومبل، ميم اليوم شاب مغربي راه يقدر يفورماتي لي كان بي سي عادي، خاص غير تما يفو سويو لي بروسيدور كاينين برمجيات. كان هذا هو العمل ديالي، اول عمل ديالي مع وينكور نيكسدورف. مالوغوزمون بعد واحد العام كانت الازمه الماليه الاقتصاديه، والابناء كما اللي ضروا بزاف اضطروا يخفضوا من لي كوموند اللي كانوا كيعطيو لوينكور نيكسدورف. 2008 كملت 2008 مع دائما في ايطاليا مع وينكور نيكسدورف في ايطاليا. ومن بعد كانت عندي واحد الفتره ديال 4 شهور يعني خرجت من الخدمه، مشيت لقيت خدمه عند في اون اجونس دو ويب دو كوم في ايطاليا. تثقوا فيا، اشتغلت معاهم وبديت بالتدريج يعني بروغراماسيون. تما بدا كيف نقول ما كارير اون طونك بروغرامور. بديت من تما معاهم واشتغلت. بقينا تما ابخي 2 ans. حنا من بعد عامين كان عندنا دي شركات متوسطه كوم كليون. on a décroché un grand projet عند ثاني اكبر شركه اتصالات في ايطاليا، يعني pour refaire tous les sites web, tous les quelques systèmes en interne, des CRM en interne. Ça m'a pris 2 ans. معاهم بقينا كنشتغل يعني principalement pour eux، وكنكملوا pour الشركات متوسطه واحده اخرى. يعني اللي محتاجين يرقموا ولا يديجيتاليزي كلكو بروسيس عندهم في الشغل ديالهم ولا شي حاجه، هادشي اللي كنا كندير. من بعد في السنتين لي 2 dernières années كنت كنجي هنا بلجيكا بالحكم كنجي نشوف الاخوان. الوالده ديالي كتسكن ما بين ايطاليا وهنايا، مره خصني نمشي للحق نشوف شكون اللي هنا ولا اللي ولا نمشي للمغرب نشوف الوالد ديالي. هنا جيت كنت كنجي بور دي كونفيرونس اون بروغراماسيون في واحد لونغاج دو بروغراماسيون. كنت كنحضر لواحد لا كونفيرونس هنا، وان دو مي كونيسونس اللي تعرفت عليه ديما كنت كنتلاقى في هذيك لا كونفيرونس قال لي علاش لا هنايا اوني اون تران دو شيرشي. قلت له واخا. جي غادي كونتاكت و ابخي 2 mois رجعت قلت لي فيان سي تو فو علاش لا جو بوغي نتوكل على الله و جو فو فوار. و لا ميسيون سيتي مستشار خارجي يعني تكنيسيان اكسترن بور الشرطه الفيدراليه هنا. Il fallait reprogrammer tout le CRM en interne chez eux. J'ai fait ça pendant 3 mois. من بعد انتهت المهمه ديالي عندهم واشتغلت مع اكسا، حتى هما كانوا خاصهم يرقموا بعد لي بروسيس اون انترن بور لي زومبلويي ديال شركه التامينات. كان يشتغل. من بعد سالت هذيك الفتره لقيت الشغل واحد المهمه عندي شركه ناشئه سكون ابل دي ستارت اب، اون فينتك في الاسواق الماليه. كتقوم بتحليل الاسواق الماليه وكتعطي دي on crée des outils sur les analyses, on fait des analyses des marchés financiers, on crée des outils sur ces analyses pour faciliter la décision en bourse. Donc on a اغلب كيف نقول لي كليون ديالنا كانوا سيتي دي بانك ولا دي كورتي اون بورس اللي هما كيقدموا لي بروغرام ديالنا بور لور كليون لور فوا اوسي. هادشي اللي كان اشتغلت لمده 5 سنوات. ومن بعد قلت maintenant il faut aller bien encore de l'avant un petit peu à notre cap في لا كارير. ولقيت مهمه عند اول شركه في البورصه هنايا بروميير سوسيتي اون بورس هنا في بلجيكا، وما نقدرش نقول الاسم بطبيعه. ولمده هذه السنه هنا on est en train de retravailler sur un énorme projet pour eux وعندنا en marque blanche plusieurs banques qui sous-traitent pour la solution. هذا c'est mon boulot principal. de côté عندي كنرافق الشركات المتوسطه والصغيره باش يرقموا الأعمال اليومية pour digitaliser certains de leurs process day-to-day jobs comme on dit.
مثال كنا تيقول لنا مصائب قوم عند قوم فوائد. انا بالنسبه لي مازال كثرت عندي الخدمه لان بزاف بالاخص بزاف الشركات الصغيره والمتوسطه كانوا لازم عليهم digitaliser plusieurs de leurs process à partir de le contact مع leurs clients ولا plusieurs trucs. Du coup, tout le monde, اللي كتعرف ولا même tes clients ولا des amis des clients etc. ils ne font qu'appeler كيعيطوا لك يقول ضروري احنا محتاجين بسرعه. مثلا عندي جوج مدارس كي سون دي كليون تيقول لك نو ضروري دابا خصنا نديرو التعليم عن بعد تو سويت في ابريل باش ينظموا حتى الامتحانات وكل شيء. سيتي دولوروش ابار الشغل الاساسي ديالي في الاسواق الماليه. بالنسبه للرضا ما كنمشيو فيه كيما الشكل الله يعني ما انا راضي على لو بلان بيرسونيل ديالي بور لو مومون ان بوين دو في بروفيسيونيل راضي عليه بالنسبه لهاد الساعه. ولكن بالنسبه للعامه يعني كنشوفوا بتحصل يعني بزاف الناس اثرت عليهم نيجاتيفمون يعني بزاف الاغلبيه. ومازال دابا عاد مازال حنا عاد كنحسوا دابا بالكوتي نيجاتيف هاد لا كريز اللي جابت سور لو بلان ايكونوميك عاد غادي نحسوا دو بليس اون بليس كوتي نيجاتيف. يعني يكونوا بزاف الشركات غادي يسدوا الباب ديالهم لان ما قدوش يكملوا. هادشي اللي بدينا كنشوفوا دابا ميم شركات كبار ولا ils ont commencé à fermer certaines usines ويبداو يجريو على بعد يصلحوا بعض الموظفين وبعض ديالهم. هادشي اللي كاين. الحياة هي هذه سلافي. نقدر نعطيهم 3 ديال كلمات السر ماشي كلمات السر مي 3 زاكس يكملوا عليهم. يعني في اي عمل داروا خاصهم ضروري من الدقه والانضباط والمثابره. اي عمل اي شغل اي حتى الدراسه غير في الدراسه خاصهم ضروري يكونوا دقيقين في الخدمه ديالهم وينضبطوا فيها ويصبروا. واخا ما تعطيش الاكل ديالها على المدى القريب والمتوسط خاصو يكمل يتصابر من بعد الا ما خلصاتش ديك الخدمه ديالك ولا ديك القرايه من هنا شهر شهرين تقدر تخلصك من هنا عام ولا 5 سنين. ضروري من المثابره. وفي المغرب تنقولوا حنا خدم بالنيه والحاجه مقضيه. هادشي اللي تنقول. ما تنساش تابونا في لاشين وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هاسبريس.